بص انا جايب لك مشروب الانقاذ التاريخي ليك في الدايت وفي الصيف، ولو انت هتموت وتاكل سكريات ده المشروب الوحيد اللي هيقلل رغبتك في السكريات. لو طفلك عنده تمارين كتير وبيروح وبيهبط جدا في الصيف ومش قادر وضغطه بيوطى وبيحصل لك تشنجات وممكن يغمى عليك، البنات اللي بيبقى بيغمى عليهم في وسط الحر، فالمشروب ده انقاذ لكل ده. واحنا هنحط الحبايه دي كمان على المشروب دوت، هنفرمها كده ونحطها عليه، وده مهم جدا. بص ده مشروب الالكترولايتس اللي انا قلت قبل كده، والناس الفيديو وصل لملايين والناس قالت فعلا ان ده انقذهم وقلل احتياجهم للسكر. ليه هو مهم جدا؟ لان اولا هو بيدي لجسمك الترطيب اللي هو عايزه، لان هو فيه كل المعادن والاملاح اللي انت بتفقدها في الصيف، ولما بتفقدها مخك بينهار، فبيديك فايبس عامل ازاي ان انت عاوز تاكل سكريات كتير جدا لانك مهبط جدا، والولاد في التمارين ما بتبقاش قادره وبيجي لها تشنجات. فيلا عشان ما ارجعش كتير اقول لك كل ده بنعمله ازاي، بس انا عايزك تعمله لي بالنسب دي بالظبط، وهقول لك في اخر الفيديو تشربه ازاي. اولا دي حبايه مغنيسيوم، احنا بنطحنها وبنحطها في الميه، حبايه واحده بس، وللاطفال بناخد نص الحبايه دي بتتكسر عادي. افضل نوع يدوب في الميه الستريت لان هو طعمه كمان حمضي شويه، والجلايسينيد برده بينفع. وهتحط بس نص ليمونه على لتر ونص ميه. بعد كده بقى بنحط التلج كده عشان هيبقى ظريف جدا، دي الطف حاجه في اليوم. الملح الهيمالايا ده هنحط ربع معلقه ملح هيمالايا، وبالمناسبه ممكن نحط كمان شعره ملح بتاع الهاي بوتاسيوم، ده بيتجاب من الصيدليه عادي، ملح لايت بس ده مش مهم قوي. نحط بقى ملح الهيمالايا ده يعني ربع معلقه بالظبط كده، وده هيبقى من اهم الحاجات. ينفع ملح العادي بالمناسبه بس ملح الهيمالايا افضل. اللي احنا حطيناه هنا صوديوم وبوتاسيوم ومغنيسيوم، ممكن تحط عليه بالمناسبه نعناع، ده بيبقى ظريف جدا. تشرب من 100 مللي ل 200 مللي قبل التمرين للولاد اللي هم الاطفال اللي هم رايحين تمارين، والناس اللي هي بتهبط قوي في الحر تشرب نص لتر كامل مثلا الساعه 1 الظهر، وكل شويه بقى انت عمال بتاخد حاجه وتشربه على مدار اليوم. عايزك تقول لي بعد اسبوع بس من استخدامه احتياجك للسكر قل كام في الميه، والهبوط اللي كان بيجي لك وانت مش عارف تاخد نفسك وهيغمى عليك قل كام في الميه، والولاد اللي هم عندهم تمارين كتير ادائهم الرياضي كان عامل ازاي. ده من اهم الحاجات اللي انا قلتها لك.